قالت لك وحده ولكن انت يا حاضيه على المعجنات، ها من البغرير، ها من المسمن، ها من المطبوط، ها من اختي. اش بغيتيني ندير انا؟ باش بغيتيني ندير كاسكروط؟ باش بغيتيني نفطر انا؟ لا هادي واقيلا ماشي مولات الكرواسون، هادي صاحبة مولات الكرواسون. ولا اختي تملك اختي باش كبرنا وباش اختي. لا حبيبتي مرة هكا مرة هكا. المهم اختي اليوم درت بغريرات اختي، توحشتهم شحال هادي ما درتهم، والمقله ما عنديش كلشي مجرح، راني جالسة نلعب اختي. ها انت اختي، المقله هذيك هاد الصغيرة كنت شاريها اختي البغرير، الراجل يطيب ليا فيها البيض ويحرك اختي حتى كلها تقشرت اختي، والله ما بردوا ليا القلب. واخا هكذاك اختي والله تنجن، والله تندير بغريرات، نحول من هادي من هادي. mais دابا هو عادي كيصدق، ولكن اختي باش نهزو كيلصق ليا. شوف شوف كلها مجرحه، بدلت لهادي حتى هي مجرحه اكثر منها. ايوا راني كاسه كنلعب تمايا، شتيها مجرحين هكاك جريح. المهم والله حتى يخرج البغرير. ما فاكه مع هذيك اللي كتقول لك لا لا ما كيصدقش ليا، ما عاد خاصني مقلة مزيانه. ما اختي ما كاين لا مقلة لا والو اختي، والله العلي العظيم اختي. ها هو المقله انا نوريك كيفاش دايرها، انا بدلت عاوتاني لوحده اخرى اختي. والله يا اختي اليوم 3 المقلات وانا تندير فيهم. ها انت شوفي، عرفتي مجرحين بزاف كيلصقوا ليا هكاك البغريره، كنحاول نهزها بشوية والله العلي العظيم. ها انت البنات، ها كاين لا مقلة ولا والو. كنت بغيت نشري يا اختي كناخذهم من الليد انا. ها انت شتي البغرير مزينات، درتو عا بالسميده اختي، ما درتش لا طحين بيض لا والو. ها انت شوفي اختي، والله اليوم قلت لي ما نتفك معاك. ايوا هادشي ما كان اخيتي. ايوا ها هما غيبداو عندي صحاب الحال عاوتاني. ويلي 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 الدجاج بايت. اختي هذاك الدجاج اللي شاط ليا من هذيك الدجاجة تبارك الله كانت فيها كبيرة وفيها هذيك البيتشوكه بزاف البنات، شاطت. انت اختي لا ما غاديش نلوحها الكبيده ديالي، لا اختي ما غاديش نلوحها، غادي نديرها اليوم كراتان، غتجي على مزوينات اختي. سلقت البطاطا ودرت تما la sauce ديال بيشاميل وصافي، هنا كنفرتتها مزيان وندير لها الفرماج وندخل الفران. يا سلام صافي، خلي هذيك الهضرة عندك، الله يرحم الوالدين كتبع كلشي كبخ والكاميله كتطبخ، خليها عندك. ايوا صافي هنا جبت la sauce béchamel ها هو درتو، جبت هذوك اللعيبات فين غادي نديرهم، وهنا البطاطا سلقتها صافي غادي نديرها من تمايا، وندير شوية الفرماج هكذا باش تجي معيلكه وصافي، وندير هذيك البيتشوكه من الفوق والفرماج وندخلها الفران اخيتي تحمر وتعالي تاكلي. ايوا صافي، ايوا صافي سمعتي الفعل. ايوا صافي اختي، ايوا المهم صافي قلت لكم راه ما كنبغيش انا نجيب هذاك الدجاج الكبير على ود هكا اختي، ما تياكلوش ليا هذيك البيتشوكه كتبقى هكاك. ايوا اختي تلاح، لا راه يمكن لك ديريها حتى bocadillo هكذا، ديريها الخضرة وديريها حتى هي هكذايا bocadillo، تجي حتى هي زوينة. صافي هنا راه كان كثيرة تبارك الله، زدت جوج اخرين. المهم ياكلوا هاد الدراري لان كتكون فيها الفرماج وداك الشيء ال gratiné كيبغيو ليا. صافي كندير هنا مزيان la sauce béchamel ودرتو كثرتو باش تجيني شوية هكذا معلكه يا اختي. ايوا صافي انا كنجيب هذاك الدجاج الصغيور كيعجبني البنات والله، تتاكليه سبحان الله وكيجي حتى في المرقه في كلشي لذيذ. اما داك الكبير والله انا راه قلت لي وحده كبيرة دار ليا اكبر وحده دار ليا بيبيه، دار ليا بيبيه كاع. ايوا صافي المهم صافي درت هنا الفرماج صافي وغندخلها الفران باش هزهم ليا هما هذوك، هزهم ليا كاملين بلا ما نبقى ندخل. صافي ونشعل عليه التحمر اخيتي. ايوا انت اختي الضيعة ما كيبغي لا سيدي ربي العبدو. ها انت اخويتي، ها انت اخويتي الدجاجة خرجنا منها العجب. واختي راه تنقول لكم ديما ديك الدجاج الغليظ انا راه ما عنديش معاه، حتى انا ما كناكلش هذيك البيتشوكه في المرقه لا الدراري لا، تيبقى دفع هنا دفع هنا كتبقى كواكب في الوسط. ايوا ها انت اختي الكراتان جا على مزيان. عرفتي ما نقولش لكم يا البنات الدراري شحال عجبهم، عرفتي عجبهم ومع عزيز عليهم هما الدجاج وداك الشيء جا بنين يا اختي، جا غزاله البنات. الكراتان راه تيجوا زوينين، ولكن قلت لكم جا زوين. قلت لك وحده ديري بيه الشاورما، وات الشاورما اللي بغيتي، bocadillo اللي بغيتي. المهم حتى الكراتان جا زوين يا اختي والله، وداك البنه ديال المرقه مع طيب الدجاج وداك الشيء زوين. ها انت اختي طابو كاملين، شوف تحمروا تبارك الله. ها انت اختي كي جا زويون، شتيهم هاهما اختي، خليهم هنا تا يبردوا انا نعطيه ليهم. يلا.